السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيده، تنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كما بالنسبة لهذا الموضوع هذا اللي هو طرقنا عليه، بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي هو تيجي عندنا، لكن الصالون تيختلف على الاخر. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الموديل هذا، موديل سلماني، حاجة مزيانه. بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي هو تعطي واحد الصورة زوينة طبق الموديل اللي عندنا في السقف. كما تلاحظوا هنا عندنا صالون اللي هو الشوك رومانيا زائد vernis ديال الطوموبيل اللي تعطي واحد الجمالية في الصالون. زواقه متصلة، بالنسبة للزواقه فيها 13 سنتيم، يعني 12 ريال كما تنقولوا باللغة الصناعة، 12 ريال يعني 12 البوجات. الصالون زوين وموديل مزيان. عندنا هنا جوج كوطيات، واحد على اليمين واحد على اليمين وواحد على اليسار. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهاد البوجه هادي اللي هي دايرة عطات واحد الصورة زوينة، زائد هاد الصمته هادي اللي كاريه او مستطيله وعطات واحد الجمالية في ال côté، يعني الراس كما تنقولوا حنا. بالنسبة لهنا عندنا 10 سنتيم، وهنا عامر وهنا عامر، يعني صوره مزيانه. خوتي خواتاتي باش ما نطول عليكم، والسلام عليكم، ولنا عوده ان شاء الله الصالون الجاي ان شاء الله. تنتمناو تكونوا في احسن حوال، والسلام عليكم ورحمة الله.